بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم سنشرح في les applications et les exemples de théorème de Gauss. d'accord. أول باش نعملو دي كا. أول حالة وهي من يكون عندنا لو فيل ريكتيلين انفيني uniforme chargé. d'accord. السؤال الأول déterminer le champ E créé par un fil infini chargé avec une densité linéaire lambda. يعني اول حاجه اول خطوه هي نكملوا لا شارج عن طريق باستعمال تيورم دو غوس. ومن بعد ثانيا ريدوير لو بوتنسيال الكتريك، يعني نجبدوا لو شون الكتريك ومن بعد نلقاو لو بوتنسيال الكتريك. اول خطوه هي نحدوا لا سيرفاس دو غوس. في هذه الحاله لا سيرفاس دو غوس هي سيلندر دو اوتور اش اي دو ريون بوتيت ار. داكور. علاش اختارينا بالتحديد لا سيلندر؟ باسكو لو سيلندر تحقق لنا لا سيميتري. donc dans le cas de fil rectiligne infini uniforme chargé, la surface de Gauss c'est une cylindre de hauteur h et de rayon petit r. d'accord. هذا هو السبب لاختيارنا لا surface de Gauss في le fil rectiligne infini uniforme chargé، لان الاسطوانه تحقق لنا التناظر تاع لي شون كما ذكرنا في الفيديو الاول. في الاسطوانه نوجدوا ثلاثه تاع لي سيرفاس، دو سيرفاس تاع لا باز يعني هذه وهذه راها موف يعيطوا لها لا سيرفاس لاتيرال. داكور. دونك كاين 3 فلو، لو فلو نيميرو 1، flux numéro 2, le flux numéro 3. Le flux 1 ou 2 تاع les surfaces de base ou le flux 3 هو la surface تاع la surface latérale. d'accord. alors باش نوجدوا le flux total نعملوا la somme flux 1 plus flux 2 plus flux 3. d'accord. bon من بعد كيفاش نمثلوا le E ou le DS اللي هو le E هو le champ و le DS هو اللي هو le vecteur de surface. d'accord. alors في les deux bases قلنا toujours في هذه المساحه وفي هذه المساحه toujours le DS نمثلوه vers l'extérieur de la surface de Gauss. toujours عملناها فيديو السابق. alors le DS في هذه لا surface يجي الفوق و DS في هذه لا surface التحتانيه يجي لتحت. داكور. المهم vers l'extérieur. ومن بعد لو شون هنا هذه فيكتور لو شون اللي هنا يجي بيربونديكولار يعني بين دي اس والاو كاين 90 درجه، وهنا ثاني لو دي اس يشوف لتحت والاو ثاني شكلنا 90 درجه. داكور. دونك بين او ودي اس كاين اون لونغ اللي هي 90 درجه. مي في لا سيرفاس لاتيرال لو دي اس والاو يجيو يجيو باراليل يعني متوازيين. لو دي اس يشوف هكذا ولو او هكذا. d'accord. donc on utilise donc نستعملوا التيورم دو غوس ونوجدوا الفلو 1 فلو 2 فلو 3 نعملوا لا سوم بيناتهم. alors bon هنا دابري التيورم دو غوس عندك لو تيورم دو غوس هو يساوي دوبل انتغرال لو او دي اس يساوي لا سوم انتيريور تاع لو كيو sur la charge sur l'epsilon 0. alors le flux total يساوي flux 1 plus flux 2 plus flux 3. d'accord. هذه احنا متفاهمين عليها بلي نعملوا لا سوم تاع الثلاثه تاع لي فلو دو باز بلس لاتيرال سهله. ومن بعد لو فلو 1 واش يساوي دوبل انتغرال. هنا تنجموا تعملوا اون سيرفاس فيرمي هكذا سيركل. واش معنى هذيك السيركل يعني دون ان سيرفاس فيرمي. داكور. دونك سي لو دوبل انتغرال تاع لو او دي اس بالكوسينوس تيتا. قلنا تيتا يعني اللي هي الزاويه المحصوره بين الاو والدي اس هي 90 درجه. نعرفوا بلي كوس 90 يساوي 0. دونك لو فلو 1 égale donc le flux 1 est nul égale à 0 parce que θ égale 90 درجه. d'accord. ولو فلو 2 ثاني تاع السيرفاس تحتانيه لاباس تحتانيه بين الاو والدي اس كاين 90 درجه. دونك لو فلو 2 égale à 0. d'accord. واش يبقى لنا برك لو فلو نيميرو 3 اللي هو دوبل انتغرال تاع لو او دي اس تاع لا سيرفاس لاتيرال. باسكو هنايا عندنا لو او والدي اس يجوا هنا متوازيين، مي في هاد المساحه وهاد المساحه لو او والدي اس يشكلوا لنا 90 درجه. كوس 90 يساوي 0. دونك لو فلو 1 والفلو 2 le flux 2 est nul. يبقى لنا برك لو فلو نيميرو 3 تاع لا سيرفاس لاتيرال. بون واش يبقى لنا برك لو فلو نيميرو 3 باسكو لو فلو نيميرو 1 لو فلو نيميرو 2 قلنا راحوا للزيرو. دونك لو فلو نيميرو 3 يساوي دوبل انتغرال او 3 دي اس يساوي لا سوم انتيريور تاع لو كيو سور لابسيلون 0. داكور. الوغ هنا راح نحوسوا على لو او 3 على حسب نص السؤال. بون لازم نعرفوا واش يساوي دي اس واش يساوي لا شارج انتيريور. الوغ لو دي اس واش هي
هي لا سيرفاس تاع لاتيرال باسكو في 3 يقابلها يعني تاع لا سيرفاس لاتيرال داكور. دونك لو دي اس يساوي 2 بي ار اتش، هذه لازم نعرفوها فوا لو شون او 3 داكور. ومن بعد لا سوم دو كيو واش يساوي لا دونسيتي لينييك اللي عطاوها لنا في نص السؤال فوا اش اللي هو الارتفاع داكور. الوغ الخطوه المواليه نعوضوا برك دي اس فوا او ونعوضوا لا سوم انتيريور في العلاقه الرئيسيه تاع غوس. فوالا عوضنا دي اس يساوي 2 بي ار اتش فوا او 3 يساوي لامدا فوا اتش sur l'epsilon 0. قلنا لامدا فوا اتش هي لا سوم دي كيو انتيريور داكور. الوغ حنا رانا نحوسوا البيت تاعنا هو الاو 3. الوغ الاو 3 نجبدوها من هذه العلاقه يساوي لامدا يساوي لامدا اتش sur l'epsilon 0 fois 2 بي ار اتش. هاودي هي لامدا فوا اتش sur le 2 بي ار اتش sur l'epsilon 0. الوغ هاد الاش وهاد الاش يختزلوا يروحوا واش يبقى لنا il y a de la densité linéique sur le 2 pi epsilon 0 fois 1 sur r d'accord. بهذه الطريقه نكونوا جاوبنا fois 1 sur r bien sûr. بهذه الطريقه نكونوا جاوبنا على السؤال الاول هي ايجاد لو شون. دونك لو شون واش يساوي لامدا sur 2 pi epsilon 0 في 1 sur r. السؤال الموالي هي ايجاد لا دونسيتي ايجاد لو بوتنسيال نعرفوا كاين علاقه بين لو بوتنسيال وبين لو شون. alors le champ يساوي moins grade V. le champ واش يساوي moins grade V. donc le E يساوي moins dV sur dr d'accord. حنا البوت تاعنا هي ايجاد لو V اللي هو لو بوتنسيال. donc le dV واش يساوي moins E dr d'accord. يساوي moins E dr. alors نعوضوا القيمه تاع E اللي ديجا لقيناها في السؤال الاول لو يساوي لامدا sur 2 بي epsilon 0 في 1 sur r ونضربوها في دي ار هنا موان داكور. الوغ حنا نحتاجو لو في. الوغ لو في واش يساوي كيفاش نجبدوه نعملو الانتيغرال على الطرفين نانتيغريو هاد الطرف وهاد الطرف. هاد الطرف في يساوي الانتيغرال تاع هاد الطرف. الوغ هادو دي كونستانت اللي هي موان لامدا sur 2 بي epsilon 0 هادو دي كونستانت دونك يخرجونا على الانتيغرال. الوغ واش يبقى لنا في الانتيغرال يساوي 1 sur r dr هنا ناقص. الوغ نعرف الانتيغرال تاع dr sur r اللي هي ln de r. الوغ لو في واش يساوي الكونستانت هنا ما اوسي يساوي الكونستانت اللي هي موان لامدا sur 2 بي epsilon 0 الانتيغرال تاع هادشي اللي هو ln de r بلس ان كونستانت. بهذه الطريقه نكونوا جبدنا لو شون بالعلاقه بين لو شون ولو بوتنسيال اللي هي dv يساوي لو e يساوي موان غراد في. نجبدوا لو بوتنسيال ونعوضوا لو e سهله. في الاخير نشكركم على المتابعه والسلام عليكم.